فاخوان ça va بخير، كلشي مزيان، كلشي واعر، صحة، كلشي على احسن حال. نتمنى تكونوا كدوزوا اوقات زوينة في هاد رمضان. so اليوم على واحد اللعبة سميتها Doors، يعني البيبان، يعني concept ديال البيبان. هانتوما تعرف كيفاش خصنا نحاولوا نوصلوا ال maximum ديال البيبان. je pense كاين ال maximum، واقيلا ال maximum هو 100، وخصنا نوصلوا لباب 100. والمهم انت غادي كتوصل لذاك الباب، داك الباب 100 كتلقى شي تحديات، كتلقى خصك مثلا بعض المرات تقلب على الساروت، بعض المرات كتكون ظلمه، بعض المرات كيخرج لك شي voilà شي جن، شي حاجة بحال هكا. المهم دابا تفاهموا مع ال game بلاتي. donc هذا باب رقم 1، خصنا نوصل باب 100. donc voilà ها هو الساروت لقيناه. هنا مثلا نقلب ولا كاين شي حاجه، مثلا شي فلوس، كيفاش نيت باش كيف ما شرينا مثلا هاد ال flashlight هذا، شرينا بشي فلوس. فلوس كتلقاهم هنايا زعما عن طريق okay خصني لا لا هاي هاي باش ما نضيعوش الحجر باش نحتاجو غير الظلمة. donc هذا باب رقم 2. واش هذا مزيان، هذا نقدر مثلا نلقى شي صندوق فيه القفل كنقدر نحلو به. المهم ما عرفتش، ما نبقاش نقلب دوك البلايص بزاف شوية باش هكا ناكسيليغيو، حيت اللعبة شي شوية طويلة ماشي بزاف ياك. نقدر بعض المرات نبدا نسكيبي لكم شي بيبان. okay donc voilà باب رقم 4. donc في القوانين خاصك تبقى حافظ تسلسل ديال البيبان، حيت parfois مثلا هذا باب رقم 4 غتلقى هنا باب رقم 5 ولا 6 ولا 7، يقولك اين واحد كنتي فيه. واخا ترجع هنايا باش تجي تقلب تشوف كتلقى مبقاش هنايا، كتلقى تمحى، حيت حنا بحال لقيتي في واحد لوطيل حنا خصنا نوصل لباب 100 و المهم رقم 5 و voilà l'hôtel نبقاو نقولو ملعون ولا شي حاجة بحال هكا. هنا شي حاجة والو. What the fuck؟ شنو داكشي؟ شنو ما خصنيش ندخل تما مثلا؟ والله ما ندخل حتى انا. يلا كاين والو هنايا. ما باقي من 8. واه شي جليسة غا تما، والله الا بخير. شوف شو الظلمة، علاش خدتني هادشي؟ شي okay دابا نحيدوها. okay خدينا فيتامين، فيتامين كيعاونك في السرعة. الا خديتو كنولي كنجري بزاف. شي اصوات كنسمعهم ماشي هما هادوك. فاش كتشوفو هادشي كيشعل وكيطفى يعني واحد الجن غيجي مورايا على ما اظن، حيت normalement فهمتي خصك هاد البال ما كيبان لك جاي خصك تخشى نيشان. شو خلعني ودي الكلب. شتي كيطفى ديك البوله واش غيجي ولا لا؟ جاي جاي جاي. شو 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 شو. والله عرفتي دابا انا عارف ال game انا ياك، وكل ما كيجي كل ما كيخلعني وحق الله. 17. هذا ما خصكش تشوف فيه. ها شوف الا شفتي فيه كدماجا. شو تاع الله يستر ال HP شحال باقي ليا، حيت شفت فيه ما خصكش تشوف فيه، تبقى غادي هكا. انا بعين شفت فيها باش نوريكم. المهم شكون كيدق؟ خالتي كتدق عليها. okay donc voilà خصك تبقى هكا. ولا ما تخلعوناش اصاحبي، ولا ما تخلعوناش اصاحبي، خلينا اصاحبي نلعبو بخير. الخ هذا خويا ناخذ flashlight اخويا احسن ليا. خويا شنو باب 18 19 خويا دخلني شغل اخويا بلا ما نتشيكي والو اخويا. ثاني والله ما قلب على شي حاجة بالله. normalement شتو بحال هادو طفاو شعلو، علاش فين تخباو؟ واقيلا هنا. What the fuck؟ شو واقع؟ What the fuck؟ يعني كان خصني نبقى موجد لي. Okay. المهم اخوانا وصلت دابا للباب 22. واحد بلاكس تقول لي وقيلا غتقولوا لي مثلا علاش مابقيتش مثلا في l'armoire، مابقيتش مثلا مخبي مثلا حتى يمشي داك الصوت كاع ولا حاجة بحال هكا. واحد ال plan الا مشيتي بقيتي مخبي بزاف في داك l'armoire، في هاد l'armoire هذا، المهم هاد البلاكار fuck. المهم كيجيك واحد الجن ديال، المهم نسميو جن ولا ما نسميو، ديال هاد l'armoire. هانتوما شوفوا شوف شوفوا لقينا بزاف شاطرة. زيد واقيلا باغي يضرب شوية. سمعوا هانتوما سمعوا، شوف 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 الا بقينا. المهم بديتو كتفهموني دابا علاش بديت كنخرج وكندخل، حيت ما عرفتش داك الوحش انا عمرني ما شفتو اصلا. Okay هذا هو اللي خصنا نشوفوه قلنا. اش كنبقى بس. المهم هذا اللي كان دابا فيما كنسمع بس خاصني فيما تسمع بس خاص تقلب عليه وتشوف فيه، الا ما شفتيش فيه كيعضك. فيما تسمعو بس ها هو دابا غيجي لك خونا ثاني. يلا ها هو جاي. باب 22. اش واقع؟ المهم كنقلب حيت كاين تما كيبان لي بحال الساروت خصنا نلقاه. تماك تكيتي تحت تنوض كاع. ها هو بقينا ما قدرت حتى جي وزا مشي نيشان باش نلقاو les boss، حيت كاينين des boss عاوتاني في ال game. Boss الاول الثاني الثالث، حنا هنا بابنا 29 هكا. خويا كيخلعوني اخويا هاد البولات هادو، هاد العينين كيشوفو فينا. يعني واحد ال boss قريب نوصلو ليه. 34. واو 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 نتوما مالكم اصاحبي؟ دابا الضوء هادي بحال متوجه، واش غيجي ليا؟ ما عرفتش. شو العينين شو العينين شو العينين هادو كيف كتابعيني يعني. شو الله اكبر. باش نمشي تما خاصني ندوز. سمعت شي صوت. شو كيدقوا عليه شو كيدقوا عليه شو. تما صافي. Okay ها هو هذا. شنو هذا؟ اش كيصلح لي ما عرفت. تجبد ولا صافي باش ما نضيعوش قيبيسه علينا. خويا يقشعو يا خوتي، يقشعو عليا. شنو زعما ال boss يكون هنا؟ بغيت نعرف هادي ديالاش بعدا. ما عرفت شنو زعما ال boss يكون هنا. ال boss ما عرفتش كاين واحد ال boss هو خاصك تهرب منه دابا هذا، فهمتيني؟ خاصك تهرب وصعيب والله شي شوية. شوف انتما تفهمون. الشخص غادي وتكراوتشي والحالة. تعطل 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 ديك اللعيبه. زيد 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 زيد، اليمين اليسار، اليمين اليسار، اليمين اليسار، اليسار. لا، بحال تعطل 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 تعطل. لا، تعطل. اليمين اليسار، اليمين اليسار، اليمين اليسار، اليسار. بحال تعطلت بزاف، تعطلت بزاف. عرفتي مورايا مورايا مورايا. سربي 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 سربي. okay، او انا او انا او انا تقعد تم الختم ولا ما عرفتش شنو داكشي. عرفتي هاد البوصه شحال كنت نخسر فيه مره؟ واه بزاف. 44. ناي، عرفتي كتسمع بولات كيطرطقوا اودي. 44. لا، مشينا. okay، ديال هذا 45. شنو جاي لينا؟ باي بحال الضوء طفاو. شنو جاي؟ واحد، جوج، ثلاثة. تخيل غنجي عاوتاني. ناي، خصني قساوت مشكلة تشعلو كي المشكلة. هاد ال pile هذا غادي يطفى ليا قبل ما نلقى الساوت. المهم ما عاد خصني نزربي وصافي. فين كان؟ ها كان فوق هاد اللعيبة هادي. هذا كتسمعو دابا صوت boss. الله ينعل امك، خلعني. تفو تفو تفو، خلعني بغيت خلعني. بس بس، سمعتوها؟ ها هو هنا. هذا مثلا كون ما شفتوش كان يعض امي. المهم شحال الباب هذا؟ 43. حنا مشينا 7، غلطنا، مشينا 47. المهم 46، 47 ولا باقي 48. ال boss كيكون شوف دابا كتلقى المكتبات، حيت ال boss نتوما تفهموا. ال boss المهم في الباب في 50 هويا، وال boss كي المهم هانتوما تشوفوا باش ما نحرقش عليكم. انا هبط غير باش نلقى شي. الله اكبر، علاش؟ حمار حمار. خاصني نطلع 49. دخت وانا عارف باب 50 كيفاش كيكون ومشيت ليه. ناري، الله يتسنى، حمار. عارف باب 50 كيفاش كيكون مشيت ليه. المهم okay، هذا غادي تزيد لي شويه في ال HP ديالي. okay، ما كيتحش هذا. المهم ال boss كاين هنايا. هاد ال boss هذا خاصني واحد الكود نلقاه باش نحل بيه واحد الباب، وخاصني نلقى واحد الورقه، الورقه هي تعطيني الكود. لا، عطاتني واحد الكود خاصني نقلب عليه. عطاتني شي اشكال، مثلا غتقول لي مثلا الكود اللي غتربح به، مثلا الكود ديال واحد الساروت هو مربع دواره مثلث، ياك؟ وفاش غنمشي باش ندير مثلا الكود ديال مربع دواره مثلث، انا عندي اشكال ارقام، يعني مربع كاين واحد الرقم، ودوار كاين واحد الرقم، ومثلث كاين واحد الرقم. يعني انا خصني نقلب على مربع اين رقم ديالو، ومثلث مثلا اين رقم ديالو، ودوار اين رقم ديالو. انتم غتفهموني وسط ال game هادشي الا ما خسرتش. شوف ال boss كيدير، شوف كيضحكش هاد ال boss هذا. سميتو خصك سميتو انت جالس بعدا، ياك؟ حيت هو كيسمع مزيان ولكن ما كيشوفش الشعور، فهمتو؟ كيسمع وما كيشوفش. دابا خاصني نقلب على الكود. المهم دابا خاصني نقلب على الورقه، ولكن وانا غادي زعما الورقه يمكن نقلب مثلا الكودات، وهو الكودات كيكونوا هنايا في مكتبات. ها هو كتبقى بحال هكا. شي دابا لقيت الدواره رقم 2، ها هي بانت لي 3 على اليسار، الدواره ها هي رقم 2. wait، okay، هنا لقيت بحال مربع. المهم مربع، المهم مربع تا هو. ني هذاك غيجي ليا اصاحبي، كيقلب عليا صافي. المهم هو كيسمع مزيان، باش ما خصنيش نتمشى وانايا واقف. فين هو؟ فين هو؟ ها هو هذاك. كنسمع شي صوت. ها هو واحد اخر. X، خلينا مزيان. زيد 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 زيد. هاي واحد الورقة. voilà، نتوما تفهموا اش بغيت نقول لكم. الكود هو داك الشكل وداك المربع اللي عندنا و X ودواره ومربع العادي. يعني خاصني نقلب على كل واحد شحال كاينين. داكشي خاصني نقلب على، نزيد نقلب على سميتو، هذوك الكشوبه اللي باش ناخذ منهم ارقام. المهم ما كندويش مستريسي. علاش؟ حيت غير هي غيقتلني ومبغيتش نموت انايا. هنا جاي، هنا جاي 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 جاي. ها هو هنا واحد. ما عندناش في الورقه. ورقه، شنو عندي في الورقه؟ عندي واحد، جوج، حين عندي ثلاث الحوايج. بقي مربع وداك الشكل. المهم باقي رقم الواحد روماني ورقم 5 روماني. حدايا حدايا حدايا. دوز اخويا دوز. دوز الله يسهل لك دوز. هاكي كانت الصوت. ني غير سمع الصوت وقيلا لا. مورايا. اسمعني اسمعني اخي، هذاك الشيء سير اخويا الله يسهلك سير. عرفتي وين وقف؟ شوف شوف شوف. شفتو؟ شوف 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 بغيت البلاصة فين كنت. المهم بغيت نقول لكم انه كيسمع مزيان. نطلع فوق نشوف هيك. يلا لعل وعسى نلقى شي حاجة هنايا. ما كاين والو. زاد ها ها الصوت صوت. ها هو لقينا هذا. نجم معنا ما نديرو بها دابا. شي خاصك تلقى شي حاجة ما ندير بها. ناي طالع عندي، ناي طالع عندي، ناي طالع عندي. سي اخويا الله يسعدك. مجنون كيكون طالع حتى كي ناري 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 ناري. سير سير اخويا الله يسعدك الله يسعدك. هنا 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 صافي اخويا سير. الشكود واحد الحاجة باش كنبقى ندير الكود كيجي غير ما أظن. كاين والو هنا، كاين والو هنا، كاين والو هنا، كاين والو هنا. جاي خصني اخويا الله يحفظك سير نطلع فوق عاوتاني. ناري شحال كيدق. كاين والو هنايا. لا ما تقولش غيطلع. درت الصوت درت الصوت درت الصوت درت الصوت درت الصوت. تفو. دابا كان معايا شي حد خو كان يقدر مثلا تا يقلب معايا على الكود وكذا، وكنا فهمتي حيت يمكن نلعبوا فيها حتى حنا حتى ربعة بينا. لعب بوحدي، لعب معايا شي واحد، حنا بثلاثة ربعة بينا. المهم بوحدك شوية كتكون صعيبة شي شوية. المهم فهمت نتوما concept ديال ال game وهادشي كان في la vidéo. المهم نبداو نعاود نلعب مع شي واحد اخر ولا نعاود نلعب راسي ونعاود نحاول نفوت بعد هاد ال stage هذا. هادشي كان في هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا معكم like، subscribe، وتخبر كامل، ويلا peace.